بصوا يا بنات الطقم ده تحفه، الستيل بتاعه كمان روعه، حلو قوي. الطقم بيجيلك بالصينيه في كمان ده برضو حلو قوي، موجود جواه. بصوا الصينيه بتاعته ما شاء الله محمله. في كمان الطقم ده بصوا روعه، انا كنت فاكره ازاز من بعيد، لا ده ستانلس. بصوا حاجه محترمه قوي. العرايس الحلوه بقى اللي عايزه حاجه تشرف، وخير الكلام ما قل ودل، عليك بهذا يا ابنتي. بصي روعه روعه روعه، حاجه فاخر من الاخر. بصوا يا جماعه ايه الجمال ده، حلو قوي.